جايب تهاني صادقة وخوية، القايد التورة فارس الفرسان، وباسم القبايل كاملة بالفيام نجدير للسلوم لفزان، وجميع مؤتمراتنا الشعبية ونقصد فعالياتنا ولجان، ونشمل قوادر الأجهزة الأمنية الشعب المسلح فعليهم شان. ابعيد ثورة الفاتح التاريخية، الفاتح فتح لنصرة الإنسان، على القارة يشعل وضوي ضيا ووحد دول أفريقيا وعربان، وبشر شعوب الأرض بالنظرية، الكتاب الأخضر فيه تلت أركان، احنا اليوم في قمة المسهولية والحكم شعبي جار في الميدان، ودار جايزة متطورة وشرعية لنصرة المظلوم والرهقان، وثيقة حقوق المجتمع رسمية تعيش في بلادك محترم مطمان، وثيقة حقوق المجتمع رسمية تعيش في بلادك محترم مطمان، وجاب نهر يدلفق بغزر مية جبال السحاري شقها شقان، تقول واد وين شرف القرضابية ما شاء الله تحلف إلا طوفان، على مستوى العالم حضر جملية وشاف معزة ما هيش في الحسبان، ورجع مصادر ليبيا النفطية بدأ الشعب بعدك واخ في حيشان، ولا بيننا فاشي ولا رجعية حرار عايشين في وطننا بأمان، بسلطة وثروة وسلحة حربية زراعة صناعة في ليبيا واسكان، بتوجيه ثوري عندهم غيرية جاهزين في الواجب في كل مكان، الضابط وضابط صف والجندية فداك دمنا ورانا عليك حنان، البر والبحر والأسلحة الجوية الشعب المسلح مفتخر فرحان، وتخرجوا قداش من كلية من أولادنا وبناتنا الشجعان، بتوجيه ثوري فاز 100 عبر الهوى ما هوش غير لسان، وصلوا على ابو فاطمة ورقية محمد رسول الله يا حبان.